حسين، حنا كنا نحلموا نربحوا نيجيريا، ضربناها 3 مرات. كنا نحلموا نضربوا السينيغال، ضربناها 3 مرات، amical، officiel، premier tour، la finale. كنا نحلموا نضربوا الكوت ديفوار، ضربناهم زوج مرات، Coupe d'Afrique و match amical. كنا نحلموا نربحوا تونس يا سي محمد. تونس كانت تمشي كيما نحبوا احنا. على الجماهير الجزائرية أن تتفهم أن ما حققناه مع جمال بلماضي لم يكن سهلا. صدقني، أنا أعرف جيدا من الذي كان، نعرف كل شيء أنا حسين كاع من الجزائر قبل كاع الناس. بلماضي خويا، خسرت premier tour مع موريتانيا. اول من قال لازم يروح انا قلتها، صح ولا لا؟ صح. علاش ما نقولهاش؟ هذه حقيقه. Tu ne peux pas rester après un échec. C'est vrai، عندك contrat Coupe du Monde monsieur بلماضي، بصح لازم ما تكونش ازدواجية في التحليل. ما تقدرش جمال بلماضي ولا بومنيت قاسي ولا حسين بوشكي تقول له عندك grands joueurs، عندك grande équipe، لازم تجيب لنا Coupe d'Afrique من كوت ديفوار، لي بلومي، ماجار، عصاد، بن صولة، فرقاني والجماعة القريشي وكندوزو من شعبان مرسقام ومنصوري والجماعة ما جابوهاش. احسن فريق في التاريخ كره القدم الجزائرية، خسروا مع الكاميرون في les penaltys. كاينه ولا لا؟ كاين. احسن جيل راح finale، هذا واش قدر يدير في نيجيريا.